حدش زتقالع مستر إثيوبيا Left flank, march! رويترز لعلو السلطان دبلوماسيا ومنشتات وتهدراو كيلاتاتن مثل ساتلايت المرميرو زرقاقو بإمارات زموال مستراو مسلطاني ماكل دعم السريع زباو كينات تتلعيلو ني إثيوبيان سقات إثيوبيان انتايو كبرات خطاتلتنا نزقو دايزا عملكيتنا أبزحال في مرباتنا بترقاقا مخنقل صركم كم تسانحنا ذكر كوينو نزقو داي بزبالت أنا مردا نتزحال في التحسوتات تمليسكم كتريون دعدمنا نابزنا يلوم التحسونا خنبلوكم زي نتي إثيوبيا أبقورن إمارات بمخان أبقور داي سودان تقبرو زلامت تاوزك على عخينو كابتقر محجة خنقرزت أنها بزتا فلين حقناتو بزرقاقت أنملكا أقلقلو زينا رويترز زتفرالي مسلتا ساتلايت أبتو قداي بزتفرالي درجاتات ركب زتصنعهم سبسلطانات بمستيرا زراريبو كاب دبلوماسيا ومنشتاتن كال انتو وكيسو ناوارح دحرز قبرو مرمرا زقالو عزلو حدش حبريتا مخانيو سلازي تخاتات لولتنا نزا حدش زوات تتصاب زمحرت ولد سماتاتا واحدو قريبو الله لأن محمد كاربالكمي سناي مكتال إثيوبيا نتاب غربيتا السودان زواغا زلو عطق وتهدراو حيل دعم السرع أشحات تواغات وتهدرا زسلطنلو مستيراو معسكر هانيتا خمزلا تسبساب رويترز أرقاكي تشولوم زدما تاب عالم أبزوان يكايدو خابزلو أسكحكحت قجتا زخونا كوينات حدها السودان كاب أفريكان ماكالاي مبراقن زوباو حيلتات الناس صحابة زوباو ملكا يحس كمزلو زرق معبالتات مخانية ملكت اتو معسكر إثيوبيا أب كوينات حدها السودان إيدات اتخمزلا زرقاقز نيم جمرتا شبوط مرتعو خينو أب دبوب السودان وقا حد نداخف ابزخدر زلوان نحيلتا الدعم السريع حدست وتهدرات نخسلف زخل حدا غنيا زخونا معباليو حدا لعلواي بعال سلطان منقسي إثيوبيا زركبوم شومانتا منشتات رويترز أبزها وحبريتا برات إمارات عرب نهنسات اتمعسكر بجنزب كمزمولتن نتمعسكر بوتها دراو أسلطنتن لوجستيكن كمزدقفتنا قاليعم زعبريتا زي أوشت أو مذكر أقلقلوت ستا إثيوبيان أب دبلوماسيا ومسمرات سفر خون كله رويترز نزم مذكرات رخيبو زغمكم هونيو أقلقلوت زينا رويترز إمارات عرب أبت بروجكت مستافان علامانا يتمعسكر بنات أوغان كرقاقوت وغناي كالن منيستر قديات وصاتها قرن زغربو الحطة أبزهابو ملاش أبقج السودان إد كم زيبولون بزغوانا يخون من قدي أبت قداي تتصابوتاتها قر تساتفو خم زيبولوني قريتو دغوانا قد محجي بترقاقام خم تقلته نخمز بلك قرب زخل كستات نمخوال تساتفو إمارات بقتا بمنقستا ومحاورات هيكونن اتاقر كم نتسع أكالات بزقومة تنتكالات كوبانياتاتنا بلا نتلتفتات تكايدوم أب كم زبال السرام التأتاوات منقستاو أسرات إمارات دارقا كم زير كبيوم تنتن تقلتشانيهم كوينات حدها السودان أب كلتشان إسران زلستان كرمت السلطان ناب سيفيلاو منقستن مسقار توت أنا جيزيو أمونغو السراوي السودان حيلتا الدعم السرعين بستول لأقج إتالعيلو بسانكزي سفحت إميتا أسفحفيو عليتا وقجتات تقاديدو مليونات سوداناوين أبقراب تاقرات قبتي إيرترا إثيوبيا تشاد ليبيان دوب السودان هاديموم زوم كلتا زواقو زلو وغانا السودان كاب زتفر عليها قرات دقف زرخبو خينوم زدما نتوكينات ندادخو سخولون كله اتقجت نابقراب تاقرات نايمك فحادقو أزايدو اللوم رويترز أم مسرح هنسات مستيراو معسكر أمريكيتون نسبة سلطانن دبلوماسياتاتن إثيوبيا زركبوم مس هنساتن سرحيتاتن تمعسكر التأساسرو 15 منشتات بمزرابن بساتلايت نستوزا مثل التخبابن تنتينو كلت سبة سلطان سليا إثيوبيان اتوم بساتلايت تسألو مثلتاتن أبتوشتاو تسأتاو سند سفرن أب دبلوماسيا وعنكلات نسترخبن زرزر حبريتا زرقاقص حبريتا مغربهم
أقامامتان سفحات معسكرن زرزر كستات تساتفو إمارات عربن قدم حجي بعلي أيتقل تنسانيحو اتوم مسلتات سفحات نايت حادش معبالة مس هنسات نايتن منقسقات درونات كام مريز قواتاتر معسكرن ابتغون زركب معرفون فرتسر ينيوم اتي كاورحد تقمتات حيزو تلعلى مسلتات ساتلايت ابروحو معراباو كلل بينشانغول قموز ابتغا دوب سودان تهانس معسكرن اوشتو زكاير نتفتاتنا ملكيتلوم زغا حدش معسكر وتهدرات دعم السريع بإثيوبيا مخانو زرقاقز كوين اللوم وابقال منقس إثيوبيا سراوي تهاجرن حيلتا دعم السريعين كاب رويترز نزغرب اللهم حتو زعبا زملاش كهبو فقادنيات حتى يكونون بسبب مجمرتا زحالفة الري أستات 4300 حدث تعلمت وتهدرات دعم السريع ابتبوتا وتهدرا وسلطانا يوسوهم زنبرون لوجستيكاون وتهدراون قرباتهم دما بإمارات عرب يقرب كم زلون اتي رويترز زرعيو مذكر أغلقلوتات ستا إثيوبيا يقلت سراي السودان أقدموني إمارات عرب ندعم السريع أصوار بمغرب كسيسو خمزنا برز فلت كوينو إزد ما بكيلاتات حبرات هاقراتن أبالات بايتو أمريكان تقبالنا زرق بخسيو أبو دابي قدما منيستر إثيوبيا أبي أحمد أب كلتشان 10 شومنتن أب سلطان كابزمت ساعت حزا حيال دقاف منقس إثيوبيا مخانا زفلت كوينو أبزحالف عامتات كلتياتن هاقرات وتهدراهم حزرنتن شركنتن كدلدلا تريانين اتوم ابت معسكر زمل مول زلو بقندو إثيوبيان خونن كلو كاب دبوب سودانن زموت زيغاتاتون كابتم اب سودان نتركب غزات بولونايل تقاصاصرو عطقات كجلتات سودان زركبوم زيغاتات كم زلو شدش سبه سلطان رغاغيصوم زوم شدش سبه سلطان اتوم زمل مول زلو عطقات ابتان سودان مقوص عرب زغبر قالسي كم غنبر ابزوان اگداسيت كوينا زلا بولونايل نستان صار وتهدرا سودان زقال زلو دعم سرع كصمبرو تصبيت يغبر اذن هونه كلت خبزوم حبريتا زهاب سب السلطان ابزحلف السومنات درو امايت عطقات نتوم ابولونايل زعسكر اهدوتا دعم سرع بدغاف سغيروم كم زلو غليصوم توشتاو مذكر صتا إثيوبيا هم زحبرون حلافي كفلس اللي سراويت مكلغال إثيوبيا جنرال جيتاچو غودينا نت معسكر نمقام حلافنت كم زوسدايو حد لعلواي بعل سلطان منغسي إثيوبيا كومون 4 دبلوماسيون صتاون منچታት جيتاچو غودينا امجمارت بروجكت زنبرو ترارغاغيصوم ننصت ات معسكر ابزملكت اتمعسكر كاب دوب سودان استا 32 كيلومتر رحقاب زركب منغا ابستباله وردا ابدور چاكاتات املاغبو سلست هاغرات إثيوبيا سودانن دبوب سودانن ابستراتيجيو اقامامط ازركب مخانو مسل ساتلايتن دبلوماسياو منچن حبر ابتخلابي ناي مجمرتا ملكت منقسقاسات مصراي اغرابن مهناص ناي تحجي اب سيمن ناي معسكر زركب كينداتا زرايلو بحاصين تشفن هنصاتاتن اميازيا زحلف عمز جمر خوينو ابكالاي مفارق طقمت دما سرعه تجميرو تبهدار تصحفه دبلوماسياو حبريتا اتمعسكر كساب 10 تواقات خحز خل مخان بمغلاص ب 10 تازقصرا لاند كروزراتن عبيت مكاينن اهادوتا دعم السريع وتهدروا اسلطنتي امارات عرب بممصا نطفتاتو ابطقمت خمس جمر كليصو رويترز مستيراونت نايت هاجر نمحلاو نت دبلوماسياو من عاقي ولوم كلتا هابتوم سب سلطان ابتقمتي بكتما اسوسا بيلن نابت معسكر غصن خداس ترايا ناي صنت مكاين ارما ناي امارات كوبانيا لوجيستيك زخونه كاريغو كروب كم تلطفن غريصوم رويترز ابت دبلوماسياو مربب تغلص حبريتا ناي تطقس سليدا غيزه مس بساتلايت ترخبه مسل بموردار كرغاغصو خيللوم بإسران 4 حدار بأمريكا وتكال تكنولوجي هو فانتر تسأل مسلي أبت معسكر لعلي 640 تنداتات كمزلو يري نفس وكف أقدو تنداخا 4 متر الصفحات كوينو نفس وكفو نا 4 سبات مزدل والقاوناوت بمچو انت كحسل زخل التمعسكر بوحدو 2500 سبات كأنجل كم زخل جنس تبهله كوبانيا سلام مكل خال زغبرو تنتناني ساتلايت مثل يحبر
إذا غمزيلن كله حدثت تعلمتي أما فارق ورح حدار نابت معسكر كآتو 5 رايو كلت العلوت وتهدراو سب سلطان قليتهم بعسر شوعات تحدار السلطان تتسعنا 56 كافلاي مكاين تسعنت باتي ني حامد سرقاتات نايتي كلل كوغوعازا 5 رايو سب السلطان نرويتر ساب زهابو حبريتا رقاقيتهم نفس وكف مكينة دما كاب 5 كساب سوسا زخون وتهدرات كم تعز التوم سب السلطان يقوموتو دارغلتا معلتي مالت بعسر شعات تحدارون كالو 7 مكاين تسعنت وتهدرات نابت معسكر قطن كم سقوعزا اتوم سب السلطان رقاقيتهم تبعي 4 الحدار تسأل مثل ساتلايت كم زمن كنتو دما بوحدو 10 شمونت عبيتنا يتسعنت مكان ابتبوتا 5 اللوازريو صفحات قرصن ديزاين تن مكان مستبترغاغامي سراويت إثيوبيان مشاركت المقعاز وتهدرا زتقومو للموديلات سمامع مخانو تنتنا رويترز يملكت يرغاغص ازم عبالتات ازي كساب موداتا زحلف ورحت الرقم زقصله مسلتا ساتلايت فانتر يرد بعسران كلتن طرتو زسل دما كاب تقند معسكر نسيمين قرب رحق إلو أبزركب روبا حدش تسرقن استخوعة المريت كومون أبزوريات معسكر 10 كونتينراتن تريو ليري هذا لعلوي بعال سلطان منقسي إثيوبيا هنصت معسكر يقصل كم زلو كوانتا قلتة زعبا متصامة دبات هنصت زهابو زرزر حبريتا كنيلن قال بعال سلطان منقسي إثيوبيا نرويتر ساب زهابو حبريتا بلدوزراتن عبيتي ناي قوعتا ماشينيريتا زامسو المسارحتات هنصت معالتاوي بتا ابتقات معسكر تركب كتما أسوسا 5 حلف حبيرو نزي معسكر تتحيزو زلعال أب معرفو نفرت أسوسا زقبر زلو أقداس محداسن معبالة تحت قلت مهلاو استرقاقت مخانيو بزمسترت كابت معسكر 53 كيلومتر رحيق زركب معرفو نفرت أسوساون كاب نحس خلتشان 25 جميرو كحدثن كسفعن كم صلحة فريت لهم بساتلايت مثل خم ترقاقت أب كباب الرانوي نيت معرفو نفرتي حدش هانجرن بأبرونز فلت تسرقبوتاتاتن كم زلا رقاقيتو توساخي أب باكس تباله ودب سلام هولاند تسرح ويم جوينبرغ تباله كيلا وتهدراو تكنولوجي ازي كاميرا درونات زقاطاصر انتينان ساتلايت المخانا رقاقيتو اتابت مثل زرر زلو دقف تحت ارض مقوصار درونات مستاب إثيوبيا ابكالوت كلت مدبرات درون زقبر زلو اولا دبا زماساسل مخانوخا رويترز رقاقيتو هذا لعلوي بعال سلطان منقسي إثيوبيان هذا خابتهم لعلوت وتهدراو سب السلطان كم زبلو سراويت إثيوبيا نتمعرفو نفرتي نا ماكل سرحيتات درون كغيرو مدب كم زلويو إذا دما أبرزت تأملا تهاجر بوحد تفريت أمزلو كالوت حموشت ماكلات درون كغيرو زحاسب زلو كون كم زخل حبيروم حدا دبلوماسيا ومنش خمزة حبرو محداس اتمعرفو نفرت أسوسا سراويت إثيوبيا بشنخ دوب سودان كفتور زغلو حدث السقاطات نمبردهن مقتامن بعبي دما نتاب تكلل تهانيت زلو عبقد بهداسة زامسلو والسنتي تحت قلصات تهاجر نمحلاو كخلمنتي معسكرات أير نام معربا والشنغ تهاجر نمقعاز نيزحان تتصوص سفيح وطرمخان حبيرو ثلاثة زباو سب سلطانات الدبلوماسياتاتن زمستيراو معسكر بين شانقول نابت زعابي قدب هيدرو إلكتريك أفريكا مخانو زقلز قدب هداسة زغرب مخانو سكفتا خمزلون بمحبر ابتزوبا بزغونه يخد من قد وقت تتلعيلو كهرم ويك اند علامات كون كم زخال سقات كم زلون قليتهم اذا حدش معسكر كابت قدب استات 200 كيلومتر رحيق زركب مخان يفلد حدا معرابا وتهدراو تنتاني حدا كيلا زوباو تسطن حدا لعلواي بعال سلطان إثيوبيان نصت اتمعرفو نفرتي مستنعابي يزمت زلو هلاو حيلتات دعم السرع بتخبابي زت أساسر مخان قليتهم اتوتهدراو تنتانن اتكيلان اتمعرفو نفرتي نتوم اب سودان زواقو زلو حيلتات دعم السريع قربات مسلات اقداس تراخل صاد صنح مخان اسفيرملو اتلعلوي بعال سلطان إثيوبيان تنتان تصطان بتوساغي اتمسفحن محداس نيت معرفو نفرتي بإمارات عرب تمول مخانو نرويترز حبيرم دبان مينيستر ابي ناب سلطان مسديه بدحر حيده تاوره إمارات عرب نتحدش مرح زلوا دقة في المتأمان نمراي
بتقلل 3 بليون دولار حاجز الوفرن كتقبر قالاتيام كابزي اتحاد بليون دولار ابتاقر زقات اما كبيد حسرات باتيرا وصانا مقلال تبايلو لما كلاي بانك إثيوبيا تمدبيو اب كلتشان إسران حموشتن لما كلتيان هاقرات مكل خالن عقمن حيلتات ايارات نممعبال سند مرد قم زفرما تقليت من بارو ايرسعن كبرات تقاتلتنا لو مزدارنا لكم تحستو إذا تقاتلكم ينيرو كموترو شير لايك سابسكرايب نداقبركم زوبو معبالتات نابي أنفتو زلوكم ريتون حساباتنا كافلو سلام